هذه صاحبتي مروه، واللي اكثر انسانه كتكون معايا ديما. جيت ناخذ ليها cadeau من عند Cadeau، لانه les gestes اللي دارت معايا والوقفه اللي وقفت معايا في الشدة ديالي ما غنساهاش، فغنجازيها بواحد الحاجة من هنايا. فكنت دايزه، قلت اجي نشوفو نقدر ناخذ لها من عنده، لانه كيجيني احسن cadeau تقدر تعطيه لشي واحد عزيز عليك هو الذهب، باي مناسبة او بدون مناسبه. اكثر محل فين ما كنبغي نشوف البلدي في الذهب ولا الرومي كنا في العائلة كامله، لان الخدمة ديالهم تبارك الله زوينة بزاف والتصميمات ديالهم. 13 مليون. تعجبني الخدمة تاع البلدي، ديما قلتها تفرحت شنو فانا داسي تبان ضدها مش تجعل. ما لقيتوش غادي يخزن الفلوس ينس إزما غادي يخزن اميا، غادي يبي شي حاجة تخدم شنو اتياس غادي يسلوف على يسر فلوس ينس. حب الهمة.